بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين. السلام عليك يا بنت سيد الوسيين. السلام عليك يا بنت فاطمة الزهراء سيدة نساء العالم. السلام عليك وعلى جدك المختار. السلام عليك وعلى أبيك حيدر الكرار. السلام عليك يا أخت الحسن الشهيد المسموم. السلام عليك يا أخت الحسين الشهيد المظلوم. السلام عليك أيتها الصابرة المجاهدة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك وأمك وأخواتك. السلام عليك وعلى الأئمة المأسومين من ذرية أخيك الحسين ورحمة الله وبركاته. طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فضا عظيما. ويا ليتني كنت معكم وتحت لواءكم. أسأل الله الذي رزقني في الدنيا زيارتكم أن يرزقني في الآخرة شفاعتكم وأن يحشرني معكم وتحت لواءكم وأن يسقيني من حوضكم. والسلام عليكم سادتي وموالي جميعا ورحمة الله وبركاته. اللهم إني أستودعك شهادة أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم عبدك ورسولك. فاكتب لي هذه الشهادة عندك حتى ألقاك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.